مرح KG. اضغط هنا للاشتراك. عالحضانة بدي أروح، إيا إيا يو، رح جهز حالي على طول، إيا إيا يو. ماما الحلوة بتوديني، كل شي فيها حتوريني، الحضانة بدي أشوف، إيا إيا يو. يلا أروح عالحضانة، مشتاق كتير للحضانة. هيه في الحضانة صف كبير، إيا إيا يو، ومعلمتي حلوة كتير، إيا إيا يو. نادت اسمي وطبعت نجمة، وقالت لي ارسم رسمة، وأعطتني كتب وألوان، إيا إيا يو. شوفوا ما أحلى ألواني، حلوة رسمتي. فيها حديقة حلوة كتير، إيا إيا يو، ونطيطة حلوة وزحليق، إيا إيا يو. صار عندي صحاب وكتير ألعاب، وما بزهق لا يا أحباب، في الحضانة كتير مبسوط، إيا إيا يو. ماما بترجع تاخدني، إيا إيا يو، مشتاقة وبتحضني، إيا إيا يو. وأصحابي كمان بيحكولي bye، وبقولهم أنا بكرة جاي، الحضانة حلوة كتير، إيا إيا يو. هيه ماما أجت، bye يا حضانة. هل أعجبك الفيديو؟ اضغط like وشاركه مع الأصدقاء. ابحث عن مرح KG على اليوتيوب، اضغط subscribe ليصلك كل جديد.